كاب اف ام الكلمة ليك. ضيفنا في تابي روج، دونك ضيفنا اليوم في الجزء الثاني والأخير مصطفى الدلاجي. مساء النور. مساء النور، مساء البرتقان والمنز بوزلفة والكباب. عاد انت البرتقان فيديو انت وقت وجبتك في وقت البرتقان. قايت معناها جات أبا الحكاية، برتقان ومدانينا وفيتامينات. اي خويا شابع بالفيتامينات، هكا وجهك منور. والله خليني نعطي معلومة. في العالم أقل رقعة على الأرض تبتلي بالقريب هي منز بوزلفة، خاطر حتى بتفادليك في النهار تنجم تاكل كعبة، دونك ما تقربش. دونك أقل رقعة هي منز بوزلفة. هكا ولا؟ أقل رقعة تمرض بالقريب. فوالا. وأكثر رقعة في منزل بوزلفة شكون؟ الدلاجي. أو جبت الروحك. لا الجود مو جبت الروح. لا ولا لا. شوف، هو من السهل أن تكون مبدع، من الصعب أن تكون مبدع. من السهل أن تكون مبدع، ومن السهل جدا أن تكون مبدع جدا، ومن الأصعب أن تكون تافه. انت مبدع ولا مبدع جدا؟ لا انا لدرجه التفاهه اخوي. انا تونسي. لا ولا بكل صراحه. تونسي ضامر وما لا يكلف الله نفسا الا وسعها، ما يحاولش يتفلسف، لكن احنا نقولوا نشيخوا على البابي كادو اكثر من الكادو التونسي. فهمت؟ لاكوي عنده كل شيء. الفاسون تاعو في التعبير سهله وبنينه، وهذاك الصعب باش تكون انت تنجم تعبر على التونسي. لازمك تهبط للقاع، احنا نقولوا قاع الخابيه. اذا كان مش تعمل برشا سرياليات وبرشا ميتافيزيقيا وكذا مش باش يفهمك، وحتى كان يفهمك راهو ما يحبش الفاسون هذيك، يحبك تكون ساهل كيفه. ساعة نحبوا نستلطفوا لك، خاطر نشوف عندك إصابة من قبيله قاعد تخبي فيها. مساش وريها الكاميرا، هاك الكاميرا قدام. شبيه صبعك؟ عينه طارت قضاء والطف الحمد لله. ولا بالكش ما نعرفش انت ما توزن؟ لا نوزن انا، اما لا ما يشمل. لا اكسيدون الحمد لله. يعني اكسيدون في فاميليال في الدار تضربت. فاميليال زاده؟ فاميليال في الدار عنيف معناها؟ لا في عائلي، يعني في داري تضربت. تضربت تحفه كسرت. تشويت عليها شديتها. نسخايبك عملت عامله فما شكون ضربك في الدار. بالعكس. مصطفى سمعنا بيك توا ديرنييرمون وليت مستشار فني في برنامج ديماش حنبال مع صديقنا عبد الرزاق الشابي. اش معناها مستشار فني؟ انا تو اول مره نسمعها مستشار فني. موجوده هي الحكايه، في الكونسيبت موجوده. والله شنو اول مره تسمعها؟ مثلا الخبر مش صحيح؟ لا الخبر مش بالمنطق. انا مستشار فني، انا ما نحبش نكون مستشار. فيما واحد عاد تلفزيون مع نوف الورتاني على فكره، استلطفوا له هو وصديقنا مهدي واختنا الكبيره والفنانه التونسيه زهيره سالم، ان شاء الله ربي يقومهم على خير. صديقنا حماده زاده. وحماده اليوم ميم با عندي ساعه سمعت. ان شاء الله باللطف عليهم يا ربي الناس الكليكا، وعين وطارت وكا خويا تلاو بهم حتى هم. هكا باهي نرجع. بالنسبه للمستشار فني انا نرفضها الكلمه، ما نجمش نكون مستشار على الناس، مانيش مستشار. ممكن تجربتي خولت لي باش نكون موجود في الحصه هذيك. من ضمن الحاجات هذيك استشاره فنيه. خاطر شوف عبد الرزاق ماك تعرف ماهوش مطلع موسيقيا، والفرقه تبدلت، والفرقه الموسيقيه اللي تنفذ في انتستار من حيث الاصوات ما نجمش انا في الفتره هذه نقول راهو باش نقدموا لكم يعني لونسومبل نتاع انتستار لي كانديدا. ما نجمش نوفر في الوقت الحالي ولا نخرج ناس من ديارها. انا ما نعرفش ديجا فما اس ام اس وفما تليفونات. دونك ولكن انت بالنسبه للفرقه الموسيقيه كتنفيذ عندي ايد في الحكايه، في اختيار العازفين، في اختيار الاغاني اللي تتبث، في الوضع العام، يعني في الكونسيبت جينيرال. انا موجود كمستشار موسيقي، مش بمعنى مستشار جيد اد العبد الرزاق. علاش انت مش حد اخر؟ ممكن والله ايش باش نقول لك، راهو انا عندي ما يكفيني بالاربع كتب اللي قريتها باش نجم مش نقيم الاصوات، باش نعمل تدخلات. وديجا احنا حبينا نوريه، هو عبد الرزاق قال لي نوريه الكوتين تاع الدلاجي الاخر. الدلاجي اللي خاطر انا ديما نقول انا قريتش نطلع مزاودي، ما هو طريقه رد دبلوماسي شوي. يعني مزاودي هايذ هايج يدبك مبحاح يشطح كذا. مي راهو انا جيت بعين محلوله. سامحوني، جيت بعين محلوله، جيت من كوان
بيان ديتيرميني، قريت على رواحتي. مي انا في الديفياسيون في الاخر قلت نختار هذا ولا هذا، خليت سينماتوغرافيك على شيره اللي قريتها وقلت انا خرجت منها عامل برشا سوكسيات خرجت منها. جيت بعد 30 شهر من موريال، جيت نلقى عزرني وضرب بالكف تبارك الله الناس كل تعرفها الاج دو 16 اي با بديت نخيب. علاش ما نعملش هم قاو فيا الحكايه هذه زعما ننجح انا. التساؤل نتاع الصغر وانا نشرشي على روحي وقتها وانا نلوج على روحي فين النجم ننجح. دونك قريت برشا قرايات بما فيهم السينماتوغرافيك اللي عملت عليها وخرجت مطرد من دار بابا خاطر بابا قال لي نوني. انت عملت سينما؟ اي نوني با كاستيون باش تعمل. سامحني وقت اللي تقول لي عملت سينما معناتها عندك النظره عندك العين نتاع ليماج معناها. اي اكيد في الاخراج في كذا. اي ومن بعد شنو اللي يخلي معناتها برشا ناس انتقدت الكليب نتاعك كي انت عامل سينما؟ بالضبط البروفوكاسيون. لا البروفوكاسيون ما جاتش من لا شيء. بالضبط انا نقصدها. انا قلت انا كل ايماج في الكليب راهي مقصوده. من مش انا اول حاجه صح ما نجمش نتعدى هنا بيرسو. فما مرض عندي لازمني نمشي نعدي على روحي، ما نجمش نتعدى من غير ما نعمل خوذه. هذه واحده. سبحان الله نوعا من النرجسيه، نوع من المرض. هاني قاعد نلوج على طبيب. دونك هذه الحاجه الاولانيه. الحاجه الثانيه انا نقصد كل تصويره. شوف رو ما تنجمش تطرح سؤال من غير ما يشدك السؤال. انا شخصيا كي نطرح عليك سؤال اذا كان ما تفهموش ما تنجمش تجاوب. بالك انت توا تجاوب بالطريقه هذيا مصطفى خاطر بعد ما نبروا على الكليب وليت انت تحب تلقانا هكا. بالعكس لا راني انا قصدت معناها انه ماريولها ما نعرفش شنية وقصدت انه كذا معناها فما دي ديفو. تحس فما حاجات في الايماج. لا دي ديفو هذوكم ايش نقول لك. البرودكسيون يتكلف في تونس والمطر وما عندناش الاليات باش نجم انا نصور في مطر. غبرشة المطر وقفنا تقريبا 4 5 سوايع. توا لاحظنا ملي ولاو العباد يصوروا بالدرون. الناس الكل ولات معناتها باش تصور كليب فيه درون يلا. ما فما سموحيه وفما شبوبيه نتاع ايماج. ثاني حاجه انا بالنسبه لي انا ما حسيتهاش باراشوتي. انت مقتنعه معناها؟ مقتنع. انا حبيت نوثق. انا زوز ان شاء الله يكفينا الوقت خلينا ننطلقوا في هذا ما يسالش ولو أي. نحسبوه كانه تفريق على البطيئه مره اخرى. مي بالنسبه للدرون انا حبيت ان شخصيا ونيتي في هذه سليمه جدا والناس كل اكتشفت هذايا. والدليل كونه يقولوا لي فين صورتوا محلها البلاصه. حبيت نظهر هرقله. حبيت نظهر بارتي من تونس انا فيها. دونك قلت خليني نوثق محلها الدرون قداش صورت هرقله ما يعرفوش. فما دو باساج ارتستيك تعداو في هرقله وحنا نعرفوهم. مسلسل اللي فيه فتحي الهداوي اللي تصور فيه هرقله من اجل عيون كاترين عمل ضخم في الاخر ما وثقش الهرقله. فما سلسله كوميديه تعدت في حنا بعل وصورت فيها انا. بعد بالكومباريزون فقت اللي انا صورت فيها زاده. ما وثقوش ما مسوش العباد ما قالوش وين البلاصه. انا وانت تصور في الكليب في مخك يلزمك توثق هرقله. يلزمني نعمل كل شيء. يلزمني نوثق الهرقله خاطر انا انبهرت بها. المخرج وقت اللي مشينا نعمل في الريبيراج المخرج اللي تكنيسيان باش نشوفوا وكذا. انت المخرج. اي التكنيسيانات معايا من الحوار التونسي اصحابي وكذا. كي مشينا اجا معايا اعطيني فكرتك شنو نجم نعمل. خاطر شوف هو راهو حتى البافارد كي بافاردي انا وياك نبداو نثرثروا راهو في الاخر انت باش نزيدك وتزيدني. فهمت؟ المهم نتحركوا. قال لي شنو هي هرقله؟ باش هزنا تو نصوروا هنا وهو عندي سباس في قربص. قلت له قربص نتاعي يعني. ميم با درج بالكرهب على بيرويا ولا داري. ايش نهزك الهرقله ما تعرفهاش والعباد ما يعرفوهاش. قربص يعرفوه. حتى اللي يسمع بقربص فيها جبال وبحر. مي انا قلت له هرقله وقت اللي دخل هرقله عملنا ساعتين درنا القاوي الكل. الريبيراج بدا بعد 3-4 سوايع وما قيناش فين نصوروا. اش معناتها ما قيناش؟ على ما هي فيها برشا نجموا نصوروا لي زاكس نجموا ناخذوه منا ومن شيخنا وتمتعنا. لو مينيموم فما ناس حبت الكليب فما ناس شوف على قد ما يسبوا قد ما يحبوا في الاخر. ادخل انت. ما هو في تونس سيبريم فماش حاجه ما تتسبش هذا معروف. ولكن انا حبيت نشوف انت هل انت مقتنع بهذا العمل معناتها اذا سي سي ا ريفير اسكو تو فورا لا ميم شوز. لا ونصلح فيه نزيدوا حاجات اتعس في نظر الناس. اتعس في نظر اللي نقدوا. فهمت شو محليك انا تو جاي في ثنيه وابي ونسمع فيك مع المخرجه نداء. شوش قالت هي انت ما وقفتش عند الحد هذا. ممكن انا صار على الحدث. ممكن انا اللي نعمل اشكال لخدمتي. شخصيتي هي اللي قاعد تعمل في اشكاليات تعمل في بوز. احنا بوز البوز هذه كيما اسمه محمد ولا اسمه ميدو عام 2017 كانت اسمها سوكسي. الدلاجي كان يعمل في السوكسيات تو ولا يعمل في البوز مش انا مسؤول عليها. مسؤول عليها منطق التفكير الحديث.
كان تسمع نجاحات وبالفرنسويه هكا كالكوزان متاثرين شويه بلغه الجي بي اس، خاطر 4 كلمات بالفرنسويه نجم نقنعك بالبذاء نتاعي، خاطر سمعتها انا المخرجه توا مش نلاحظ لها الحوار نتاعها الكل بالدارجه التونسيه وبل كي جات لهنا نسمع فيها في الثنيه ناديه. تحياتي ناديه كانت تسمع فينا في ندى وبرافو على الفيلم. انا اقل شيء سمعت لي زيكو حلوين برشا. مي علاش حكيت برشا بالفرنسويه؟ انا ما نحبش اللي يخدم بالقاع الخابيه وكي يجي في بلاطو يولي يحكي بلغه الجي بي اس 500 متر تغني اغوش واحد ولي برشا فرنسويه قلقني برشا. اخي تتكلموا اكثر مني، فانا نحكي فرنسي اونجلي وانا وين نمشي في الحدود نمشي جروب نحكي مليح. دانييرمون بيت مثلا فايز المحرزي قالت لي ايش تعمل انت؟ برا اعمل حاجه اخرى يا ولدي سايب عليك. شنو تعمل مترجم معناها؟ مش مترجم، انا نجم نسلكها في مطار في امريكا وسلكتها في مطار تي مثلا نمشي اون جروب انا ما في كندا الاولاد فاش وقالوا مصطفى قالت لي فايزه ايش معناها تخدم شنو في مطار؟ نعرف نتكلم مي انا كي نكتب عليه اخترت مطار معناها ماكش فاهم. ما هو احنا في الكونتاكت ديريكت في مطار سي سور، ماكش في تونس ماكش في المغرب باش تلقى روحك اوبليجي اوبليغاسيون باش تتكلم بالفرنساويه ولا بالانجليز. دونك الحمد لله عندنا ما يكفينا. لكن في خدمتنا مادامها خدمتنا لغتنا من قاع الخابيه ولغتنا نتاع حوم ولغتنا نتاع تونس، كي نجي في بلاتو باش نناقش يعني شو اسمه العمل نتاعي، علاش ما نكملش نحكي بنفس المنطق نتاع البرودوي نتاعي؟ علاش في غاديك تحكي وقلت وانت ما عاقبتلهاش، قلت لها مليان برشا العمل بالكلام الزايد وكذا يعني كأنك بررت لها الخدمه. لا مش علاش لا مش نحكي على الفيلم انا. علاش ما تبرروليش لي انا البطيه وتبرروا لي مش مريقل؟ تعرف المشكل وين؟ المشكل هو الشخص صاحب العمل هو يثير الجدل اكثر من العمل. في تونس شخصيا انا شخصيتي انا نحسها كاينه هي اللي تعمل الجدل، على خاطر كي تجيب واحد مثلا ما يسمعوش العمل ويقعدوا يتابعوا فيه صح، يحب تحاليله الطريقه فاسون دو باغلي نتاعو. خاطر زاد اختياراتك مصطفى ديما عندها جانب معناتها ديما انت معناتها معروف عليك تلوج في البوز معناتها تقلعوا من اي بلاصه. انا البوز لا، الحاجه الوحيده اللي ما نحبش حتى في الغنيات اللي تعطي فيهم للناس اكيد ما نجمش نعمل حاجه موجوده. اي ولكن تتهم بالرداء سامحني. ميسالش انت نورمالمون فنان. فما حاجه اسمها ماتيماتيك ما معنى بالعربيه الرياضيات ما معنى رياضه العقل. انا قاعد في وسط انت رياضه الفن لا يودي احب. المهم عندك انت وقت اللي الدلاج يتعدى ما يتعداش ينابيرسو، دونك انت تقولش قاعد يعمل شو يقصد، هذا حلوف هذا كذا ما نديرش يقصد. اما نعرفوه ديما لي بريجوجي. انا خبر يقول انه عندك جديد بروشينمون باش تعمل حاجه بين الشعب المصري والشعب التونسي. يا عيني عليك يا خويا، تقعد بحذايا انت منين جاك الخبر؟ ايش معناها الشعب المصري والشعب التونسي؟ بصحيح ولا انا صاحب مشروع صاحب فكره، حاطط لك كاميراوات في الدار والله العظيم برافو عليك والله العظيم كالكوزان ما نصورهمش عاودوا لك منين جبت الخبر. صحيح عمل بين الشعب التونسي والشعب المصري حاجه ضامره برشا. باش تغنيها انت؟ معناتها انت باش تغني شرقي وتونسي ولا باش تجيب معاك ديو؟ تو اذا باش لا هو مزيج بين الاثنين في شكله الضامر. وفي الكليب باش تراو وجوه اللي ما تتصوروهاش موجوده بالكل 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 بالكل. ايش معناها ما تتصوروهاش؟ مثلش هكا من بعد حاسبوني ما تتصوروهاش. فما ناس موجوده في الكليب اسماء معناها اسماء توانسه اكيد ممثلين تقصد؟ لا عمرهم ما كانوا ممثلين. مغنين؟ لا كيما السياسيين. على كل جيب البارودي مثلا اللي انت تساند هكا في اللي قالوا من عش. اي البارودي عليك يودي نرجعوا له. لا البارودي ما غلطش، وانا مع البارودي في الجوامع اللي محلوله بالكليماتيزورات. انا نعرف واحد في منزل بوزلفه ما يقيلش في داره، هو عازب كبير عمره تقريبا 50 يتقرمط وعنده البرتقال ويمشي قايل في الجامع خويا وما يحلش كليماتيزور في داره. معناها انت ويلزم نعاونوا الدوله الناس الكل. معناها يلزم اللي يصلي يخلص صفات. انا كل تونسي يهز شمعه تو استغناو على الضوء البلدي. طاقه ذيك اخويا راه البلاد سايس كولات ما فيها شيء. وشنو هو المشكل كي قال هو الجوامع تخلص من المناطق المحليه؟ شنو هو المشكل يا اخي؟ انا الماني نصلي في جامعه منزل بوزلفه انا يلزمني نخلص،
مش خاطرني نصلي كأني بالكراب باش نصلي لا، ولكن دور اما الناس تصطاد في المية العكرة راهو. سامحني، دور العبادة معناها لا تقيم بالأموال. نعرف، اما انت سبحان الله اللي يبدا في وسط الجامع ويصلي حاضر نحسه اقرب من الناس الكل الربي، ودونك الجامع هذاك كاينه ملكه. دونك فما شقاقه احنا نقولوا فما اموال خاصه بالجامع هذيك، شكون يلموها رواد الجامع هذاك، فهمت؟ والجامع الاخر في نفس البلاد. معناها انت كان تولي قايم على السيكتور هذايا في الجامع، نجتهد برشا، فيها نوع من الاجتهاد. شنو تعمل معناتها؟ تعمل لهم كانيوت في الجامعه تقول لهم اي اللي يحب ربي والنبي كان تولي امام مثلا. اي علاش لا، ربي يسهل ونولي امام. اي عادي جدا، وعندنا ما يكفينا، على الاقل من الطيبه وايماننا بربي والنبي. شو عندنا ما يكفي؟ وعندك ما يكفيك باش تولي امام؟ لا مش باش نولي امام. يا اخي الامام شنو يزيد علينا؟ هو تفرغ. تحكي على روحك، تقول علينا شكون نحن؟ علينا التوانسه الكل في اي لحظه تنجم تولي امام، تنجم تولي. لازم عندك درايه. شنو ما معنى درايه؟ درايه تعمل بما جاء في القرآن، وما قلناش تجتهد في القرآن، خاطر الروايات والتأويلات عديدة جدا جدا. ارجع لي للكليماتيزورات. الكليماتيزورات يعني ايش نقول لك؟ باش ما تدخلش في سيدي خالد يمشيش من بعد يلوموا عليك. لا عندهم يلوموا عليك، وانا راهو يعرفوني سوندروكس الكل، وكل كلمة محسوبة عليا وراني نتحمل مسؤوليتي. حتى كي نزل راني نقول زلعت في آخر حلقة، أما راني نقصد هما يستضيف المية العكرة مسيسة الحكاية بتاع تمويه كلام وعملوا بها ديفياسيون لحكاية أخرى وتسييسها كافر. لا مش كافر السيد، من عائلة مسلمة وهو مسلم تونسي باع وذرع. أنا شخصيا مع اللي قالوا اجتهادات بلدية ما معنى مش منطق البلدية الإدارة، لا بلدية البلاد هذيك هي اللي تصلح جامعها وهي اللي تشري زرابيها وهي محلانة، وقداش كل واحد في كل انيسياتيف. هو حكى على الانيسياتيف المبادرة الذاتية وشوية هكا اجتهاد، واختارنا من تقييمك للوضع مثلا في تونس اون جينيرال. انت كانسان في مش نحكي لك تصويره انا نحسها تشبه لي برشا. تعرف علاش نسال في السؤال هذا؟ خاطر انت تبارك الله تخدم وتدور في المناطق وتدور في البلدان، قلت لي كنت تغني في عرس في الجم وتخرج لبرا، دونك عندك احتكاك أكيد. بالعالم أكيد. بالمواطنين، بالسيتويان، بالفقراء، بالمتوسطين، بالغنية. كي تراها هكا وحدك من بعيد، كيفاش تراها تونس 14 جانفي جانا تسونامي. شي خلي تسونامي يهز كل شيء رقيق، احنا نقولوا خلى كان الحاجات الكبيره، خلى افريقيا وخلى كذا وخلى الامارات. تونس جات تسونامي معناها تسونامي اللي صار مش ثوره معناها تسونامي فكري اجتماعي فوضوي ثوروي طوفان صح، يتهز كل شيء، خلى كان العناصر الصحيحه اللي في البلاد. دونك باش تعاود تبني راهو صعيب البني، باش نعاودوا نبني وراهو تخي بيانتو. تونس توا كيما دار العرس، تاخذ دار العرس باندي تاع حومتكم تلقاه في بيت النوم تاعك انت، ما تقولوش تعمل، يقول لك راني من الشباك هذايا باش نكبس الخباء. اما بعد ما تصبح العروسه في دار بوها في دار راجلها، راك تنجم تحاسب اي انسان تعدى من قدام دارك مرتين. ما تلاحظش انه الناس ملت في الاخر؟ لا دار العرس 7 ايام و7 ليالي اللي نعرفوها في تونس مازال. لا تخيب بيانتو توا اخويا متصدر العروسه برب والله نصيوي يحم فيها راجلها يحب يروح. شكون هي العروسه في تونس؟ العروسه تونس وراجلها شكون؟ الشعب التونسي. رانا في دار عرس تويك اخويا وفرحانين ونغني وكذا فما شويه ديزوردر، فما البانديه جاوا تحت الحيط يعملوا في كعبات، فهمت ولا فهمت؟ معناها انت متفائل جدا. يودي بلاد تصدر في الاذكياء. نحن شعب تونس بلد الاذكياء وقليل جدا من الاغبياء. مش مع الناس اللي يقولوا قبل كنا خير. شوف بصراحه ريتو أقوى مشروع في تونس بعد 14 جانفي، المكسب الحقيقي الصحافة والإعلام. هي السلطة الأولى في البلاد، هي اللي قاعدة تفيق بينا في الخور. والفن زاد مادام نغنيو في موسم ريقل وكذا. يا ولدي الفن حاجة حرية تامة خويا. المهم ريتو الفوضى اللي صاير، قلت لك دار عرس. كنت تتعدى قبل بالغنيات كان جيت تعمل فيهم هذوما قبل؟ بصراحة مش أنا كنت نتعدى. كنت أنا نخدم للفنانين ويتعدى، أنا ما كنتش نحب نتعدى. لا لو فرضنا أنت قبل كنت تغني في اللي تغني فيه توا،
كانوا ينجموا يعديوا ممنوع ولا ممنوع؟ ممنوع. انا عامل 126 فنان تونسي في شركات الكاسيت، فيهم تقريبا 30 معروفين يتعدوا في الوطنيه الاولى مع حاتم عماره ونجيب الخطاب الله يرحمه، ولا شو اسمها هي هلا الركبي. تبدلت المعطيات، فسخ واحد من الجديد واغزر القدام وخذ الباهي من الناس الاخرين، وحتى الخايب خذينا راهو، لكن راهو قاعده تقل. انت ايامات الثوره مثلا بالنسبه للراب كان برشا يعني اغريسيفيتي. شنو هي اكثر حاجه توجعك؟ اكثر حاجه توجعني الموفيس فوا، النقد بالموفيس فوا، النقد بالنيه الخايبه. نشوفوك ساعات كي ينبروا عليك تخوض. مش نخوض، سامحوني اللي يسمعوا فيا، تونسي يسب ياسر وانا نسب ياسر، توجعني نوجعك، نوني با كاستيون. علاش ما تكونش دبلوماسي؟ حتى مآسي دبلوماسي. انا امنيتي الاخيره نكون سفير ولا وزير خارجيه، ماهيش من صح في تركيبتي ما نجمش نكون دبلوماسي. انت معناتها نوجع ديريكتين كاميرا ولا مباشر ما يهمنيش، لكن اما انا راني عندي الفرق. لكن فنان انت. لا انا شكون؟ انا تونسي. تونسي. شكون فنان جاي من المانيا؟ لا تونسي، انا تونسي. مستغاظين مني، قال كيفاش يحبوا ال 11 مليون هذا، حب زعما يشوهوا لي تصويرتي، زادت ترسخت تصويرتي. نوني با كاستيون، سي موا ميم اللي نعمله في الدار نعمله قدام الكاميرا. ريتوها الشطحه هذيك راني عمري ما كنت نشطح، راهي هذيك زفيره، راهي هذيك ريتو التونسي يبدا في حومه قاعد 4 سواقر وقهوه يشوموا الليله على سفلي بشوارته. انا هكاك، انا نشبه لذوك، لا نشبه للناس الرقي ولا اللي وجههم نقي، انا نشبه المكرعد ولد الحومه اللي شهريته تخلط ما تخلطه، الانسان التاعب الزوالي واللي لاباس عليه. اما نحسه زوفري تونسي، اما اللي زوالي اللي لاباس عليه وباش يعمل لي فيها هكا وهكا روني نوني معناها انت زوفري. ما معنى زوفري صح وما معنى شعبي؟ انا كلمه شعبي نكرهها على خاطر المفهوم تاعها خاطئ. نهار اللي تصلح نولي نقول لك ميرسي، انا فنان شعبي، انا فنان تونسي، وما نحبش كون يقول عليا فنان شعبي، خاطر كلمه فنان شعبي عاوش فمه، يقول لك هذاك فنان شعبي ودوح راسه. نو، انا فنان تونسي. الوحده الاولانيه الزوفري ما معنى؟ جايه من اللي زوف غييه، الناس اللي بنات البلاد هذه الزوفر بابا، الزوفر. واحنا عندنا راي شكون بنات تونس؟ الزوفري مش البيرو هو جايبنا التالي. الإدارة في تونس المنصب العمومي هو اللي جايبنا التالي، ولكن الإدارة هي اللي خلت البلاد واقفة. باش الخدمة مضمون تمشي تصب عندك دات دو نيسونس نتاعك واسمك تماركيه تجبدو كما في الفيسبوك، حاجتك بميساج تدخل له شنو يمشي صب 200 وجبد مضمون، تقدمت الدنيا. البيرو مخرنا التالي، مش خاطر هما مشكله فيهم هما، نو، هي طريقه المعاملات قديمه شويه لازمها تتطور. 7 سنين صار كل شيء ما تحركتش الاداره. وصلنا لخاتمة برنامجنا مالوريزمون، قاعدة معاك ياسر حلوة والكلام، تعرف برشا حاجات حذرتهم والأسئلة دخلتني بعضي في الأسئلة. حنبال بالنسبة لحنبال خليني نقول إن فوا بورتوت، راني مانيش مستشار، هو معين فني بحكم تجربتي الكبيرة، وأون ميم طون حبينا عبد الرزاق قال لي نبينوا شخصية الدلاجي اللي برا من الفن. نحب يوريك في صورة أخرى، في صورتك اللي هو يعرفها، اللي تنجم تسأل، تنجم تناقش، تنجم تكون منطقي، فهمت؟ ساعة ساعة يجيك فنان عامل الدنيا والدين يوكلك في أبارتير من وقتاش انت؟ انا في البرايم تايم ندخل في من الأربعة والأربعة ونص حتى الثمانية، من الأربعة ونص حتى الثمانية، دونك باش نشاهدوك كل نهار أحد ان شاء الله رسمي. هو كان عندي برنامج خالص ما نجمش يخلصني يا عبد الرزاق. عليه؟ ما نجمش يخلصني، غالي برشا. اول حاجه هو صاحبي وخويا، مش هو باش يخلصك اداره القناه؟ لا مش اداره القناه، عملتها يعني بريفي شويه الحكايه، خلي هذه امور كويزين انترن. خايف من الفيسك؟ لا والله لا نخدم لاباس عليا ونخلص في الفيسك على روحي. الاغنيه الجديده وقتاش نسمعوها؟ هما 6 أغنيات 6 كليبات من هنا لرمضان، كل فتره باش نهبطوا اغنيه. اول اغنيه هذيا اللي الديو نتاع مش الديو، المزج بين الشعبي المصري، وقتاش؟ وفي الكليب بدينا نسجلوا. بديتوا تسجلوا؟ بدينا نسجلوا، باش نلقاوها موجوده عندنا ان شاء الله. توزيع سامي المعتوقي، ستار فويس ستوديو. حاجه والله ولعبت يا زهر. شكرا ليك على كل حال. شكرا كابا وان شاء الله ديما نشوفوك بجديد. انا تعجبني خاطرك اولا من الجهه، وتعجبني تلقائيتك. في الكابون عندنا الفلفل وعندنا البرتقال، يعني البارد والسخون. دلاجي الشوفروا. نخلي لك المود لافا.
ميرسي كاب اف ام. توحشتكم وما جيتش مش عندي ما نزيد، ما توحشت صحابي وحبابي وتوحشت الحيوت والسلوغون تاع كاب اف ام وحومتي. ما توحشنيش انا ويبي خويا انت امانه كمان. شكرا ليك، ربي يفضلك. كاب اف ام الكلمة ليك.